بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أيها الإخوة الكرام، اليوم أقدم لكم حصة ثانية من أقوال ثمينة، فمنها المرء يطير بهمته كالطير يطير بجناحيه. معناه المرء يترقى ويطير بهمته وعزمه كالطير يطير بجناحيه. الطير لا يمكن أن يطير بدون جناحيه، فكذلك المرء لا يمكن له أن يطير ويترقى بدون الهمة وبدون العزم المسمى. وقال شاعر: يا طالب العلم باشر الورع وجنب النوم واترك الشبع، داوم على الدرس لا تفارقه فالعلم بالدرس قام وارتفع. وقال أحد العقلاء والعلماء: لا بد لطالب العلم من الهمة العالية في العلم. قال أبو الطيب المتنبي: على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتعظم في عين الصغير صغارها، وتصغر في عين العظيم العظائم. قال شهيد العلم أبو إسحاق الشرازي، هو يقول: سألت الناس عن خل وفي فقالوا ما إلى هذا سبيل، تمسك إن ظفرت بود حر فإن الحر في الدنيا قليل. قال العلماء: أداء الزكاة بركة المال. يعني إذا أراد أحد أن يبارك له في المال فعليه أن يؤدي زكاته. قال أحد العقلاء: طاعة النساء ندامة، يعني لا تطع النساء فإن طاعتهن ندامة. وقال أحد العقلاء: آفة المرء خلف الوعد، يعني المرء يبتلى بالآفة إذا خالف الوعد والعهد. وقال أحد العقلاء: اطلب تظفر، يعني داوم طلبك تصفر وتجد. قال أحد العقلاء: لكل غد طعام فلا تحزن عليك الاجتهاد. قال أحد العقلاء: استراح من لا عقل له، فإن العقل يجلب لك كثيرا من المشاكل. فالرجل الأحمق الجاهل لا يدري ماذا يقع وماذا يكون وماذا يحدث، فلا يبالي بشيء إنما يأكل ويشرب، فبهذا يستريح. قال العقلاء: الخضوع عند الحاجة رجولية، يعني إذا مست لك حاجة، وقعت لك حاجة، فإذا تخضع لأحد فهذه ليست برذالة وليست بهوان، إنما هي رجولية، فإن الرجل الحر يخضع عند الحاجة. قال أحد العقلاء: كل امرئ في بيته صبي،
الرجل يظهر الوقار ويظهر الرجولية وكذلك كثير من الأخلاق والأوصاف الحميدة من خارج البيت. أما إذا دخل بيته فهو صبي، فهو يلعب مع أولاده ويلعب مع زوجته، وكذلك يقهقه ويضحك مع عياله. قال أحد العقلاء: من سعادة المرء أن يكون خصمه عاقلا، فإن الرجل إذا كان خصمه عاقلا فيمكن له أن يقضي بسرعة، وكذلك يمكن له أن يتحصل، وكذلك يمكن له أن يستفيد من عقله. وأما إذا كان خصم المرء جاهلا أحمقا فهذا من أدهى الداهية، فإنه لا يفهم ماذا يفعل به وكيف يتخلص منه نفسه.